السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم إن شاء الله بنكمل في حلقة التسريبات، القدرات الكمي. إن شاء الله أسئلة تكون سهلة وبسيطة جدا وتعجبكم بإذن الله. السؤال الأول بيقول يا جماعة: إذا كانت س أكبر من 3/4 وأقل من 14 أو 16، ما قيمة س الممكنة؟ ممكن تكون كام يا جماعة؟ طبعا بقارن الرقم، لازم س تكون أكبر من ده وأقل من ده يا جماعة. أختصر ده برضه، لو قلنا مثلا على 2 وعلى 2 هيبقى ده هيساوي 7 على 8. يكون أفضل، في اختصار أفضل يعني. طب نشوف هنا مثلا يا جماعة، مين أكبر، 3/4 ولا 6/5؟ لازم يكون ده أكبر. أضرب كده بتبديله كده يا جماعة: 5 في 3 ب15، 4 في 6 24. طبعا ده أكبر، لازم ده يكون أكبر يا جماعة. 3/4 إيه؟ 3/4 أكبر من 6/5. ما ينفعش يا جماعة، لازم يكون أقل منه. لازم يكون الرقم اللي هو السين ده أكبر. طب نشوف اللي بعده كده، نجرب اللي بعده. هنا مثلا هنقول 3/4 برضه. 3 في 6 ب18، 4 في 5 ب20. صح كده؟ 5/6 أكبر من كام يا جماعة؟ أكبر من 3/4. يبقى ممكن. طب هل هو رقم ده يا جماعة أقل من ده اللي هو 7 على ده، 7/8؟ هل هو أقل؟ شوف كده هنا 7/8 يا جماعة، هو 5/6. مقارنة، ضرب تبادل برضه. 8 ضرب 5 ب40. 6 في 7 42 يا جماعة. فعلا ده أكبر. يبقى الرقم ده يا جماعة محصور بين 3/4 و7/8، هو ده صح. اختار إيه؟ الإجابة بقى. السؤال التاني: